هزو الفلاون. دوك نبداو على بركة الله في المقادير وطريقة التحضير. عندي 3 حبات تاع طوماطم، سير 3 تعقاين لا طوماط، عندي 2 حبات موين تاع البصل، سير 3 تعقاين البصل هذه اللي انتم موين، الورقة تاع الروند سير ورق الروند، شوية تاع زعترة، شطوح زعترة. هنا بالنسبة لي زيبيس واش عندي لو بو تاع ملعقة صغيرة تاع القهوة تاع الفلفل الكحل، وعندي نصف معرفة صغيرة تاع فلفل عكري، وعندي نصف ملعقة صغيرة تاع الملح، وملعقة كبيرة تاع لا طوماط كونسونطري، وثلث فصوص تاع الثوم. لي زيبيس شو ساير نفس طونجيت ثم شطوح البابريكا نعرف فلفل اعقر نزقواهن، اون دومي كويير القهوه بوينات من الملح، لو بنين سميس طونجيت تم شطوح فلفل افريكان طونجيت تم قرنت لا طوماط كونسونطري 3 تعقاين تيشر. هنا عندي مقله ندير فيه 3 معالق كبار تاع زيت الزيتون، ساغ في مقليت تدير غوص 3 طونجين تم قرانين زيت وزمور، 1 2 و3. نزيد عليها دوك فصوص الثوم انهم تسع قايني تيشيرت تاع رابي. هنا لا طوماط رابيتها والبصل والثوم، دوك نديرو فوق النار. عليه لي زيبيس، انهم تس لي زيبيس نيكون وخليهم يتقلاو شويه، جمتنا نقلو الشطوح. قلا نزيدو عليه البصل مثل ولا متقلا شطوح تيشيرت نيا انهم تس البصل نيكون. نزيدو خلاو يتقلى شويه. كما قلت لكم عندي ملعقه كبيره تاع الماكله داكي صارتا ونجي طنقرات الماكله، دوك نرفد نص ملعقه، رفد مثل لا مواتي سي لا كويير سوب نيل ارنم في البصل ني راك تيشات لا مواتي تجمد ترابري. ونزيدو لا طوماط تاع الحب ارنم تاع طوماط شني تاع قيف. نزيدو الورقه تاع الروند وزعتره ارنم تاع ورقه سليمه الروند داك الزعتره، ودوك خليهم يتقلاو بغير بالعقل. بعد ما تقلى كيما راكم تشوفوا دوك نعمروا للطاس ونميكسيه. هاك اللي توالم كذا ثاني يقلى كلش تعمرها للطاسيكي اف ميكسي. شوفوا خلاص عمرت لاصوص داخل الطاس، دوك نروح نميكسيها. ترى عمر لاصوص ني الطاسيكي نروح تميكسيها. في هذه المرحله نكملوا نص ملعقه تاع لا طوماطيش اللي قعدت لي بقيت كمله نفس نيطون جاي طم قراحمت لا طوماط كونسونطريني دي قيمن. نعاود نزيد الميكس كلش. وهنا عاود شديت مقله وعاود فرغت هذيك لاصوص. هنا تواليت ذاك عاود نريض لاصوص ني ميكسيها كني نخلوها تغلي غير شويه. هنا كما راكم تشوفوا تقلات شويه،
دوك نطفي عليها كي تسوالي متذاكي لا طوماطني نتاع داين تقلاش طوح ولا تنسقسي. هذه هي لاصوص تاع لا بيتزا، تلقى لاصوص لا بيتزا كل واحد وكيفاش يديرها، كل يوم الشوص لا ميثود واش تستخدم. انا هذيك لاصوص اللي تحصلت عليها انت لاصوص لا بيتزا. السلام عليكم، هزوا الفلاون. دوك نبداو على بركة الله في المقادير وطريقة التحضير. عندي كوب حليب، كأس حليب يكون دافي. عندي ربع كاس زيت. الكاس اللي كيلت به هو الكاس اللي كيلت به الزيت. كيف نتوما استخدموا كاس واحد اللي تكيلو به، يكون الكيلو به الحليب هو اللي تكيلو به الزيت. وعندي مغرفه صغيره تاع الملح، مغرفه كبيره تاع الخميره الكيميائيه الخميره الفوريه، وملعقه صغيره تاع السكر. وعندي هنا نصف كيس تاع الخميره الكيميائيه وحبه بيض والفرينه حسب الرغبه. يتيقشي شي ساعه لا فارين ما تخدم لا ما تطف لاباط ذاكي ساعه اون كويير تاع مشطوح من الملح، اون كويير سوب لا لوفير دو بيير ساعه اون كويير تاع مشطوح السكر، ساعه نص ساشيت لا لوفير شيميك تاع ملالت. الكاسيف كي مزغلل هكذا 4 الكاس الزيت. الكاسيس خدمه غير يفكي ونيس خدمه شدو طفمت يون الكيل. نفرغوا الحليب سمير متيف كيني مزغلل، زيدوا عليه الزيت لانه متاس الزيت نيا. زيدوا عليه السكر والخميره الكيميائيه الخميره الفوريه لانه متاس السكرني اك لا لوفير دو بيارني. نزيدو نقصو حبه بيض لانه متاس الزيت تاع الليلتنيه. هاكو كلش هاكم كلش هاكم فوق المناجم. نزيدو نفرغو هذاك الملح لانه متشتي الملح هني. هنا بلاصيك البيتخا. دوك نزيد ندير لافارين، بصح لافارين ديروا عندكم هي ميزانكم باسكو كل فارينه وكيفاش دايره. دي فوا ديري بزاف دي فوا تخرج عينك هي ميزانك لافارين. ما نقدرش نمدلك باسكو كاين لافارين اللي تشرب كاين لافارين اللي ما تشربش. دوك هنا نزيدو لا لوفير شيميك لانه متاس لا لوفير شيميك. نزيدو الفرينه نزيدو بالعقل تشوفوا تحصلتوا على لاباط. كي تشوفوا تحصلتوا على لاباط شاده روحها خلاص حبسوا. كي تحصلوا على هاد القوام حبسوا. كي تحصلوا على لاباط تكون طريه احبسوا. هنا ما نقدرش نقول لكم لا فارين شحال باسكو كل واحد والكي اللي يستخدموه في الحليب والزيت. صافي دير كي تحصلوا على لاباط هكذا طريه احبسوا. هايلك شوفوا هنا عندي سالادير ودهنته بزيت زيتون باش نحط هاد لاباط في الداخل نخلوها تخمر. لكن كنت على سالادير كي دهنا زيت وزمور ودوك نزيد ندهن لاباط من بعد نخلوها تخمر. دوك نخطوها ونخلوها تخمر.
ونخلوها تخمر تجي 6 نطلعوا لا بات. هاي راهي خمرت دوك نحبطوا لها الخمير. لكن تسوالين لا بات كيثو مي اسخسير ثيرثين اسخسير ثيرثين اون فوا كان. هايليك قد ما تحطوها الخمير قد ما تخرج لكم لاباط حشيشه. سقماس سروزون ثيرثين سقما تصفى لاباط كي نكون تلها مليح. دوك نغطيها ونعاود نخليها تخمر. نشوفوا لاباط خمرت بور لا دوزيام فوا. هاي ليك خمرت لا دوزيام فوا كنا توالي توغال بور لا دوزيام فوا تولي تسخسير ثيرثين. انا نروح نخدم لا بيتزا تاع ما نسحقوش كاع الفارين نحوج مثلا كاع الفارين فهاد لاباطي. قلت لكم هادي ندو لها لا فورم كاري ولا ريكتونغل. كيفكم تاس لا فورم كاري لا ريكتونغل باسكو بيتزا كاري نخدم وهادي درتها في الكوتي. دوك نحلوها توت فاصون ما تسحقوش لا فارين باسكو لاباط خرجت مليحه. هايليك تشوفوا هنا هايليك عندها لا فورم كاري. وهنا عندي بابي كويسون لافابل. سير بابي كويسون ياكي يتورد. نسي نرفد هاد لاباط فوق هذاك البابي كويسون. هاي باش نحل فوق البابي كويسون. راكو تشوفوا عطيت لها لا فورم تاع ريكتونغل. لكن تسوالون تفكي راس لا فورم ريكتونغل مستطيل. دوك عندي سنيوه نرفدها قباله سهله. هايليك جات سنيوه ورفدها قباله. هايليك بالنسبه لا غارنيتور واش عندي زيتون كحل زيتون خضر لي كابر طوماطيش مقطعه عندي لا كورجيت مقليه لو مايز الفلفل فرomاج رابي والطون. تواليت في لا غارنيتور شو سير لي كابر زموره زيزان زموره بركان طوماطيش كوبيون دي لا كورجيت ثقله المايز الفلفل يقلان الفرomاج رابي هكذا الطون. شوفوا نروحوا نتقبوا لاباط. هنا عندي لا طوماط هذيك لاصوص لي طيبتها ندهن كاع لاباط من الفوق. كي صاير لاصوص اللي دخل مع كنير يتسبى دهن مثاك لاباط اللي السفلى. بعد ما دهنتها كامل نسبقو نديرو فلفل كحل فلفل طوشي انهم تاسي فلفل الحلو. هنا لا غارنيتور كل واحد واش عنده في الدار وكل واحد واش يحب ياكل واش ما ياكلش. هنا لا غارنيتور اختياريه داكي كل يوم يسخن ما يساق خميس باسكو لا فيدي يحملنا الخضره لا فيدي يحملنا الخضره كل يوم شويه سير نزيدو لا كورجيت
هذه سي بيتزا فيجيتاريان، لا بيتزا بوسيكي لا بيتزا فيجيتاريان. كاين اللي يقولوا بلي ما البيتزا ما تجيش بلا كورجيت، بصح كل واحد واش يحب. انا الوقت قالنا بيتزا واستخدم لها الكورجيت. نزيدو لا طوماط، انا نتاس لا طوماط اللي نحط. اصلا نورمالمون البيتزا كاري ما تسحقش بزاف لا غارنيتور. نزيدو الزيتون، انا نتاس زمور. زيدو لي كابر، انا نتاس لي كابرني. نزيدو المايز، زيدو الطون، في الاخر نزيدو فروماج رابي. انا نتاس الفروماج رابي سفلى. نزيدو زيتون الكحل. هايلي كيفاش خرجت. دوك نديروها في الفرن.